حكايتنا بتبدأ مع كاتلين، محامية شاطرة وبتحب شغلها بجنون. تخيلوا، هي في آخر شهر في الحمل وخلاص هتولد، ومع ذلك بتروح شغلها كل يوم عادي جدا. أي واحدة مكانها تحب تقعد في بيتها وتستريح عشان صحتها، بس كاتلين لأ، عندها التزام غريب بشغلها كأنه هو ده متنفسها الوحيد في الدنيا. في يوم من الأيام بتدخل عليها المكتب بنت شكلها بسيط وبتعرف نفسها، اسمها بولي. بولي سمعت عن إعلان الشركة بتاعتهم إنهم بيوزعوا بيوت على الغلابة اللي ما عندهاش مكان تقعد فيه. كاتلين المحامية الواعية بتطلب من بولي تحكي لها عن نفسها أكتر، عن شغلها وظروفها. بولي بتعرفها إنها كانت شغالة مربية أطفال عند ناس معينين، لكنهم للأسف سابوا البيت وعزلوا بفجأة، وبقت بولي حرفياً ما عندهاش مكان تروح له. يا خسارة على الوجع ده. أثناء الكلام بولي بتبص على بطن كاتلين باستغراب، بتقولها إزاي هي خلاص هتولد ومع ذلك بتروح الشغل. كاتلين بتضحك بمرارة وبتقولها أكل العيش مر، مفيش مفر. كاتلين بتطلع من المكتب وهي مرهقة وبتركب عربيتها وبتكلم جوزها مجيل في التليفون، وفجأة بتتألم كاتلين ألم شديد. خلاص ده واضح إن الولادة هتبدأ دلوقتي. بعد فترة بنشوف كاتلين وهي في السوق بتشتري شوية طلبات للبيت مع جوزها وولادها إيما وجوسي اللي لسه مولودة. الصدفة بتلعب دورها وبتشوف بولي تاني. كاتلين ما كانتش فاكراها خالص، مقابلتهم الأولى عدى عليها وقت طويل، لكن بولي فكرتها بنفسها وسلموا على بعض. بولي بتلاحظ كاتلين مندمجة مع الولاد بشكل كبير لدرجة إنها مش قادرة تركز في أي حاجة تانية. بتقترح عليها بولي إنها تيجي تشتغل عندهم مربية عشان تساعدها وتشيل من عليها الحمل ده. كاتلين حست إن دي فكرة كويسة وإنها فعلا محتاجة حد يساعدها شوية. بتاخد من بولي رقمها وبتقول لها إنها هتكلمها قريب. لما كيتلين بترجع البيت بتقعد تدرس الموضوع مع ميجيل بيبان إنه مش متحمس خالص للفكرة دي. بيقول لها يا كيتلين، إحنا ما نعرفش البنت دي كويس، هندخل حد غريب عندنا كده بسهولة؟ كيتلين بتقوله إنها أكيد سألت عنها قبل ما تدخلها البيت. وفعلا بتتصل كيتلين على ست اسمها روزانا. الست دي بولي كانت شغالة معاها قبل كده. كيتلين بتعرف روزانا بنفسها وبتسأل عن بولي وعن المدة اللي اشتغلت فيها معاها وهل هي كويسة ولا لأ. روزانا بتقول لها إنها اشتغلت معاها وإنها بنت كويسة وما شافتش منها أي حاجة وحشة أبدا. ساعتها قررت تكلم بولي علشان تبدأ شغلها معاهم، وتاني يوم على طول أول ما بولي بتوصل كيتلين بتستقبلها بابتسامة حلوة وتعرفها على بناتها وعلى المكان، وبتقول لها نظام كل حاجة في البيت بالظبط. وبتعرفها كيتلين أهم حاجة هو البيبي جوسي. جوسي ما ينفعش تاكل أي حاجة فيها سكر خالص، وخاصة اللبن الصناعي لأنه مضر عليها في السن ده. بولي بتقول مفهوم المفهوم، وبتبدأ شغل معاهم من يومها. وفي يوم كيتلين بتطلب أكل من بره وبتعمل حساب بولي معاهم، وبيقعدوا كلهم ياكلوا كأنهم عيلة واحدة. بالليل بنشوف إيما اللي عندها 10 سنين بتتخانق مع كيتلين مامتها، بتقول لها مش مدياها العروسة الخاصة بيها. وإيما بتدخل أوضتها وهي بتزعق وتقفل الباب في وش أمها. بولي بتشوف اللي بيحصل، بتطلب من كيتلين تسيب بنتها براحتها في الوقت ده، وبتعمل بالنصيحة بتاعتها. وبتحكي لبولي إن إيما بنت طيبة بس عنيدة جدا، ودايما عايزها تحس إنها كبيرة ومستقلة وبترفض أي حاجة. بولي بتقول لها بولي، واضح إن عندك حق. وبيتكلموا مع بعض شوية. كيتلين بتقيس فستان ما عجبهاش. بولي بتقول لها شكله حلو جدا، فكيتلين بتقرر تديهولها هدية. بولي بتفرح بالهدية، وده بيقوي بينهم العلاقة. تاني يوم كيتلين وماجيل بيروحوا شغلهم. بولي بتيجي عشان تعتني بالبنات في غيابهم. بتكون جايبة معاها حلويات لإيما، بس بتقولها ما تقولش لمامتها ولا باباها. إيما بتفرح جدا وبتبدأ بولي تحاول تأكل جوسي كمان من الحلويات، لكن إيما بتقولها إن الحلويات دي غلط عليها ومامتها منعاها تماما. بولي بتقولها إن حتة صغيرة مش هتضر، وفعلا بتأكل جوسي. أثناء ده بولي بتحكي لإيما عن طفولتها، بتقولها إنها ما كانتش بتلاقي لقمة تاكلها وإن حالتها كانت صعبة جدا. إيما بتتعاطف معاها وبتبدأ العلاقة بينهم تقرب أكتر وبيحسوا إنهم أصحاب. لما كيتلين بترجع بتدخل المطبخ تجهز الأكل عشان في ضيوف جايين النهاردة. بولي بتحاول تقرب من مجال لكنه بيبعد ويدخل لكيتلين في المطبخ. كيتلين بتقوله إنها هتعمل لهم أكل هياكلوا صوابعهم وراه. مجال بيقول لها ربنا يستر.
بالليل بيجي ضيفهم ستيوارت زميل كيتلين المقرب مع زوجته، بيتعشوا سوا وبيفضلوا يتكلموا عن شغلهم وحياتهم. ستيوارت لما بيشوف بولي بيحس إنه مش مرتاح لها، حاسس إنه وراها سر وحاجة مش مفهومة. بعد ما العشاء بيخلص بيناموا كلهم، لكن كيتلين بتقلق من نومها بسبب وجع في بطنها وبتفضل ترجع، وبنتها جوسي كمان تعبانة من الأكل. كيتلين بتحس بالذنب الرهيب، هي اللي عملت الأكل وهي السبب ورا تعب بنتها. بتقول لبولي إنها كانت بتحاول تعمل لهم أكل حلو لكنها فشلت زي ما بفشل دايما في كل حاجة. ساعتها بولي بتحاول تهديها، مش معنى إنك بتعملي اللي عليكي إنك دايما هتلاقي نتيجة ترضيكي، ده طبيعي. كيتلين هديت وحست إنها ارتاحت شوية. تاني يوم كيتلين بتقرر تخلي بولي تعيش معاهم في البيت. حست إنها وحيدة ومكسورة ومفيش ليها لا بيت ولا أهل. بولي بتجيب شنطة هدومها وبتنقل حاجتها كلها عند كيتلين وبتشكرها على كل اللي بيتعمل عشانها. بتخرج كيتلين هي وماجي لشغلهم، بيسيبوا بولي مع جوسي لوحدهم. أول ما بيمشوا بولي بتظهر على حقيقتها، بترمي جوسي على الأرض وبتسيبها تعيط وما بتهتمش بيها خالص، مع إنها المفروض شغالة عشان تاخد بالها منها. بتستغل بولي غياب كيتلين وبتعمل اللي هي عايزاه من غير ما حد يراقبها. لما كيتلين بترجع بتقعد تتكلم مع جوزها في المطبخ، بتلاحظ علبة لبن صناعي مرمية في صندوق الزبالة. استغراب كبير، هي منبهة على بولي أكتر من مرة إنها ما تستخدموش. كيتلين بتدخل على بولي عشان تستفسر منها. بولي قاعدة مع إما في الأوضة وبيلعبوا. كيتلين بتسألها عن علبة اللبن. أكيد مش جبتيهاش لجوسي. بولي ببرود: يا خبر، أنا نسيت خالص إنك حذرتيني. يلا خير، مش مشكلة، مش هعمل كده تاني. كيتلين اتضايقت جدا من بولي لأنها عملت اللي اتقال لها ما تعملوش، لكن إما بتقول لها تطلع من الأوضة، كنا بنلعب وانتي فصلتينا. كيتلين بتسمع كلام بنتها وبتطلع. بعد شوية كيتلين بتلاحظ ضيفة جديدة عندهم، قاعدة مع بولي وميجيل وبيتكلموا وبيضحكوا. كيتلين بتدخل عشان تعرف مين البنت دي. بولي بتقول لها إنها صاحبتها. بيكملوا عادتهم ولا كأنهم أصحاب البيت. كيتلين بتتضايق شوية بس ما بتبينش، بس بتحس إن بولي بتقتحم حياتها وبتفرض نفسها عليهم لدرجة إنها بتجيب صاحبتها كمان البيت. تاني يوم كيتلين بتشوف بولي وهي بتقص شعر إما وبتعتني بيها كأنها مامتها. العلاقة بينهم قربت جدا. إما بتقعد مع بولي وبتسألها يعني إيه اكتئاب؟ بولي بتشرح لها الشخص المكتئب بيبقى حزين وكاره كل حاجة حتى نفسه. إما بتعلق: فهمت، زي ماما كده يعني. بولي بتصحح لها بذكاء: لا يا حبيبتي، ماما مش مكتئبة، ماما متعصبة وبتتعصب مني أنا. تلاعب واضح. إما بتقلق: متعصبة بسببي؟ بولي: لا، متعصبة مني أنا عارفة سر كبير عنها، والناس بطبعها ما بتحبش اللي يعرف عنهم أسرار كتير. لما بيرجعوا ياكلوا، إما بتتكلم وسط الأكل في كلام كبير جدا أكبر من سنها. كيتلين بتكتشف إن دماغ إما اتفتحت على حاجات ما كانش يصح تعرفها. بتعرف من بولي إن هي اللي كلمتها في الحاجات دي بحجة إنها بتثقف البنت مش أكتر. كيتلين بتتعصب جدا، حاسة إن بناتها في خطر مع بولي وممكن يروحوا في سكة وحشة بسببها. بتدخل الأوضة مع ميجيل عشان تتكلم معاه، لكن ميجيل شايف إن بنته بتكبر وطبيعي تفكر في الحاجات دي وهي اللي مكبرة الدنيا. كيتلين بتصرخ: بنتي لسه عيل صغير عندها 10 سنين ما طلعش من البيضة، وبتقول له إنها ما بقتش مرتاحة لبولي دي. بتقعد تلعب مع إما بالساعات ومحدش عارف بتقول لها إيه. ميجيل بيحاول يهدي مراته: أعصابك تعبانة، محتاجة تهدي، وبيقرب منها ويبوسها عشان يغير الموضوع. في نفس الوقت بنشوف بولي في الأوضة بتاخد علبة دواء كيتلين وبتستبدلها بدواء تاني، حبوب مخدرة. بالليل بيخرجوا كلهم يتفرجوا على أجواء حفلة الكريسماس. بولي بتاخد إيما عشان تفسحها شوية. لما بيرجعوا البيت إيما بتفضل تسوت. كيتلين وميجيل بيلحقوها. كيتلين بتعرف إن بنتها كان معاها صواريخ وشماريخ في الأوضة، وبسببهم الأوضة ولعت وطلع دخان كتير. كيتلين بتفهم إن بولي هي اللي ورا الموضوع وهي اللي ادتها الحاجات دي عشان تأذيها. كيتلين بتتعصب على إيما وميجيل وبتكون جابت آخرها. بتطرد بولي من البيت فوراً. ميجيل بيحاول يتدخل ويهديها. أكيد بولي ما تعمدتش تعمل ده، ما كانتش قصدها تأذي البنت. إيما نفسها بتحاول تتدخل وتقول لمامتها إن دي غلطتها هي مش غلطة بولي عشان ما تسيبهمش، لكن بولي بتضطر تحترم رغبة كيتلين وبتسيب لهم البيت. كيتلين بتسأل جوزها: أنت مصدقها ولا لأ؟ أنا حاسة إن بولي ورا الموضوع ده كله. ميجيل بصراحة
يا كيتلين أنا حاسس إنك مش متظبطة الفترة دي، وإنتي اللي مكبرة الموضوع. إيه اللي هيخلي بولي تعمل كده؟ وبيقول لها تراجع نفسها، إنتي غلطانة عشان طردتيها، ملهاش مكان تاني تروح له. كيتلين بتبتدي تفكر في كلامه وبتحاول توصل لبولي عشان ترجعها، وفعلا بتقدر توصل لها. أول ما بتشوفها بولي بتجري عليها وبتحضنها. كيتلين بتعتذر لها على اللي عملته وبتاخدها معاها تاني البيت. رغم ده كيتلين لسه شاكة في بولي ومش مرتاحة، بتحكي كل شكوكها لستوارد. ستوارد بيقول لها تسيب له الموضوع، هيتحرى عنها كويس وهيدخل أوضتها يدور على أي حاجة يعرف من خلالها مين هي بالظبط. ستوارد فعلا بيعمل كده، لكن بولي بتدخل عليه: مش من حقك تدخل أوضتي من غير ما تستأذن، مش معنى إنك صاحب كيتلين إنك تتدخل في حياتي. ستوارد بيعتذر وبيخرج، بس بيكون لم شوية حاجات ممكن تديله معلومات عنها. في نفس الوقت كيتلين بتراجع الأرقام على موبايلها وبتجيب رقم روزانا اللي بولي كانت شغالة عندها. بتقدر تقابلها وتتكلم معها، وبتسألها لو كانت بولي اشتغلت عندها بجد. روزانا بتفضل تتهرب في الكلام، بتقولها إن بولي بنت يتيمة ومسكينة. كيتلين بتعرف إن بولي ما اشتغلتش عندها ولا حاجة، وإنها بتضحك عليها. كيتلين بتلوم روزانا إنها كذبت عليها، وبتقولها ولادي في خطر بسبب الكذبة دي. كيتلين بترجع البيت وبتحكي اللي حصل لميجيل. بولي طلعت ما كذبتش، روزانا أنكرت، بولي ما اشتغلتش عندها. ميجيل بيتنرفز: يا سيخة بقى ارحمينا، يعني انت ماشية وسايبة بنتك عشان التخاريف دي؟ انت لازم تراجعي نفسك. بيمشي ميجيل من قدامها، شايف إن كيتلين موسوسة وعايزة تطلع بولي شريرة وخلاص. في نفس الوقت بولي بتكون رايحة لستوارد البيت. ستوارد بيستقبلها. بولي بتلاحظ وجود ورق وصور قديمة ليها جوه كتاب عنده. ستوارد بيقفل الكتاب بسرعة، لكن بولي كانت خدت بالها. بتسأله: انت بتعمل ايه؟ وليه بتدور ورايا؟ ستوارد بيواجهها: انا عرفت ان اسمك الحقيقي ريبيكا مش بولي، وانك اتولدتي في سان برناردينو زي كيتلين، وان اسمك الحقيقي جينيفر، وعرفنا كمان ان اسرتك بالكامل ماتوا في حادث حريق وانت صغيرة. بولي: صح، معلوماتك صح. ستوارد بيقول لها إن الموضوع مأساوي وإنها صعبانة عليه. بولي بتكشف عن دوافعها: كل ده بسبب كيتلين، هي اللي ولعت في بيتنا زمان وقتلت أبويا وأمي وأختي الرضيعة. وبتقول له إن كيتلين هربت وغيرت اسمها. ستوارد بيحاول يفهمها إن انتقامها مش هيفيدها، لكنها بتحس بدوخة وتعب. بتطلب تدخل الحمام. ستوارد بيطمن عليها، لكنها بتخرج ماسكة مضرب بيسبول وبتضربه على دماغه. ولما بيفوق بتفضل تضرب فيه لحد ما بتشوه وشه بالكامل. بولي بترن على كيتلين وبتقول لها إن ستيوارت اتنقل للمستشفى. كيتلين بتتخض وبتروح له فوراً. بتشوف ضابط بتحاول توقفه: أنا عارفة مين اللي عمل كده في ستيوارت. لكن الضابط بيطنشها. كيتلين بترجع البيت متعصبة جداً، بتطلع كل غضبها على بولي: أنا عارفة كويس إنك ورا اللي حصل، ستيوارت كان بيتحرى عنك قبل الاعتداء ده. كيتلين بتطرد بولي من بيتها فوراً وبتروح تلم هدومها. ماجيل بيدخل وبيمنعها. كيتلين بتشوف بنتها إيما في حضن بولي، بتبعدهم عن بعض وبتضرب بولي. بتحذرها إنها ما تلمسش بنتها تاني، لكن بالغلط وهي بتضرب بولي بتزق إيما جامد وبتعورها في وشها من غير قصد. ماجيل بيروح يطبطب على إيما. بولي بتطمن على إيما هي كمان عشان تبان أحسن من كيتلين، وإنها بتحب إيما وخايفة عليها أكتر من أمها. كيتلين بتفتح في العياط بشكل هستيري، بتسيب البيت وبتبعد عنهم لحد ما تهدى. وهي قاعدة حزينة من اللي حصل بتاخد حباية من الدواء بتاعها. بتلاحظ إن الحبوب اتبدلت، الحبوب المخدرة. بتفهم إن بولي هي اللي عملت فيها كده عشان تبان مجنونة وسط جوزها وعيالها وما ياخدوش أي كلام هي بتقوله بجد. بتتعصب وبتزعل أكتر. بعد فترة كيتلين بتروح لإيما التبرين، بتحاول تصالحها وتعتذر لها على اللي حصل. إيما بتقبل اعتذار مامتها وبتطلع لها صورة لقيتها في أوضة بولي بالصدفة. دي صورة بولي مع أسرتها زمان قبل ما يموتوا. إيما بتقول لها إن بولي بنت يتيمة وحاسة بالوحدة، عشان كده كانت بتقرب منهم. كيتلين بترجع البيت وبتلاقي بولي لسه قاعدة، بتطلب منها تدخل تشرب. أول ما بيدخلوا بيواجهوا بعض وبيتكلموا عن ماضيهم لأول مرة. كيتلين بتعترف إنها حرقت بيت بولي وقتلت أسرتها بالكامل، لكن ده حصل عشان والد بولي كان بيتحرش بيها. اضطرت تعمل كده عشان تدافع عن نفسها. طبعا بولي بتقول لها إنها كدابة، وبتقول ده عشان تطلع نفسها من الجريمة اللي عملتها. لكن كيتلين بتأكد لها إنها صادقة، وإنه فعلا كان بيحاول يتحرش بيها وبولي نفسها. لكن بولي كانت صغيرة ومش فاكرة. بولي بتنكر إن حصل حاجة زي دي، وبتلوم كيتلين إنها دمرت لها حياتها وخلتها تتشحط في الشوارع، وكمان قتلت أختها الرضيعة المسكينة. كيتلين بتقرب منها وبتعتذر لها، حاسة بالذنب فعلا، وبتقول لها إنها مستعدة تعوضها عن كل الألم اللي حست بيه.
لكن في اللحظة دي بولي بتضرب كيتلين بالسكينة في بطنها وبتقول لها إنها هتعيش مكانها، هتتجوز جوزها وهتربي بناتها الحلوين وهتسرق حياتها بالكامل عشان تنتقم منها. كيتلين بتفضل تقاوم الألم اللي حساه، بتضرب بولي عشان تبعدها عنها وما تموتهاش، وبتزقها ناحية الشباك. الشباك بيتكسر بيها وبتقع. كيتلين بتجري وهي غرقانة في دمها على أوضة بنتها جوسي عشان تاخدها ويهربوا. بتركبها العربية بسرعة، لكن بولي بتجري وراها وبتلحقها وبتنط في العربية وبتفضل تكسر في الإزاز عشان تمنع كيتلين إنها تمشي. في نفس الوقت ميجيل وإيما بيوصلوا البيت وبيشوفوا كل اللي بيحصل. كيتلين بتحاول تحرك العربية عشان توقع بولي من عليها وبتخبطهم عربية تانية. بولي بتموت تماما. ميجيل وإيما بيجروا على كيتلين عشان يطمنوا عليها. ميجيل بيعتذر لها إنه ما كانش مصدق كلامها طول الفترة اللي فاتت دي، وبتطلع هي اللي عندها حق اتجاه شكوكها في بولي. بعد فترة بترجع حياة كيتلين لطبيعتها من تاني. بنشوف جوسي بعد ما كبرت شوية. كيتلين معاها في الأوضة وبتحكي لها حواديت، وبكده يكون خلص فيلمنا. سلام.